ليش ال B3 موجود ويا ال EAA؟ لنفرض انه انت فتت للشركة ولقيت الاحماض الامينية من شركة ريد 1 وجي اس ان بي سي اي اي اي، بس شنو اجتك الصفنه؟ اجيت صفنت هنا، يعني شنو EAA و B3؟ اشمعنى خالين B3؟ انا علي افهمك وانت عليك بعد تفتهم اللي الحكي راح احكي لك اياه. تريد تاخذ المنتج، ما تاخذه بكيفك. اول شغله انبهك عليها، عنواننا بغداد، حي الجامعه، عمارة زمزم، الطابق الاول، تجي تلقاني انا شخصيا. ال B3 يعني النياسين، النياسين مخصص لل pump، ال pump اللي راح تحصله اثناء التمرين مالتك اللي انت اصلا تريده، لانه راح يعطيك توسيع بالاوعيه الدموية. زين، صار عندي pump، توسيع بالاوعيه الدمويه، ايش راح يصير بعد؟ راح يعطيني انتاج طاقه، وبنفس الوقت راح يوصل لي اكسجين كلش قوي للعضلات مالتي، ويعني راح يعزز لي اصلا انتاج الاحماض الامينية اللي ماخذها انا من الاكل واللي ماخذها اصلا من العلبة. يعني باختصار، هسه انا راح اشرح لك الاحماض الامينية الموجودة مع النياسين يعطيني pump كلش عالي، تركيز بعد اعلى، وصول اكسجين للعضله بشكل اسرع، نمو بالعضله بشكل اسرع، وراح يحفز لي الاحماض الامينية اللي انا اكلتها بوصول للعضلات مالتي بشكل بعد اسرع. اذا مرة الثانية من تشوف ال B3 وما تعرف، لا تغلس وتطلع قبل، تعال علي انا اشرح لك ليش ال B3 موجود ويا ال EAA. هاي الشركة راح تحصلها من عندنا، شركة بريطانيه، مستر كريزي، ودائما انا اقول لك صح صح وياي وافيدك.